عقدت مؤسسة الدراسات الفلسطينية بالتعاون مع مؤسسة هينريش بيل مكتب الشرق الأوسط ندوة خاصة كرست لموضوع تطور الاستراتيجيات وموازين القوى في الشرق الأوسط بعد حرب 2006. وشارك في الندوة عدد من الأساتذة الجامعيين والباحثين العرب والأجانب. ونعرض في هذا الفيديو جانبا من الأوراق التي قدمت ونوقشت خلال الندوة، منوهين بأن هذه الأوراق ستنشر قريبا في كتاب سيصدر عن المؤسسة. دأبت مؤسستنا منذ إنشائها في بيروت في أوائل الستينيات من القرن الماضي على إقامة الندوات وتنظيم المحاضرات العلمية والملتزمة تخصص المؤسسة الصارم بمعالجة قضايا فلسطين والصراع العربي الصهيوني بمختلف جوانبها. والتزمت مؤسستنا دائما وفي كل نشاطاتها وإنتاجها كتبا ومجلات وندوات باللغات العربية والإنجليزية والفرنسية المبادئ الموجهة التي أرساها المؤسسون عام 1963، وأهمها أولا النظر إلى القضية الفلسطينية والصراع العربي الصهيوني من منظار المصلحة العربية الجماعية. ثانيا الاستقلال في العمل وعدم الارتباط بأي حكومة أو أي حزب أو تنظيم. ثالثا الاقتصار على النشاط العلمي والبحثي والإعلامي الرصين الموجه نحو النخب الثقافية العربية والأجنبية والجمهور المعني. رابعا الابتعاد عن النشاط السياسي المباشر والخلافات بين الدول العربية والأطراف العربية. خامسا توخي الموضوعية ونبذ الانفعال والعنصرية والتجريح في كتاباتها ونشاطاتها كافة. وبإمكاننا الاعتزاز ونحن على أبواب الاحتفال بمرور 50 عاما على تأسيس المؤسسة سنة 2013 بأننا لم نخرج قيد أنملة عن هذه المبادئ فيما نشرنا وننشر ورقيا وإلكترونيا وفي كل نشاطات مؤسستنا. What we try to assess through this meeting is very bluntly put whether or not there will be further wars, and if yes, how will they look like. The primary aim of this meeting is therefore to examine, together with our experts, but hopefully also through the discussion with all of you, the current military power constellations in the region, the political implications, and the strategies of the key regional and international players. We also hope that today we will be able to discuss the likely war scenarios by the key actors in the event of renewed hostilities. And finally, of course, we'll try to examine the political consequences of the emerging balance of power in the Arab-Israeli conflict and the implications for renewed peace negotiations, which we see already now don't look very hopeful. Of course, we all know that the recent events in the region, and I don't think we have to talk much about this in the introduction, starting with the 2006 war in Lebanon, the 2008 Gaza war, and the Gaza flotilla raid, which also worsened the relations between Israel and Turkey, as well as the ongoing crisis regarding Iran's nuclear program. And also, of course, Israel's nuclear program, we should mention, have given rise to international concerns over possible regional conflict in the near future. تكاثرت في هذه السنة التساؤلات والتكهنات حول إمكانية وقوع حرب إسرائيلية جديدة على لبنان قد تنجر للمشاركة فيها سوريا ويمكن إيران. هذه المعلومات تقترن مع حديث إسرائيلي
عن أنه لدى حزب الله ما يقارب 40,000 صاروخ من عيارات مختلفة ذات مدى مختلف وذات حشوات تدميرية مختلفة. زاد في ارتفاع هذا المنسوب من التوقعات عن إمكانية نشوب حرب صدور مجموعة من التكهنات والفرضيات حول استعدادات إسرائيلية للقيام بهجوم جوي ضد عدد من المنشآت النووية الإيرانية، بالإضافة إلى تكثيف برامج التدريب والتصريحات العدائية وخاصة التهديدات الموجهة إلى لبنان. لا تتوفر بالواقع أجوبة على كل الأسئلة المطروحة حول هذا الموضوع، ولكن أنا سأحاول من خلال هذا العرض أعطاء صورة لما يمكن أن نترجم، كيف يمكن أن نترجم هذه التهديدات وما هو شكل الحرب التي يمكن توقعها في المستقبل. سيرتكز هذا العرض على مجموعة من الفرضيات والأفكار التي تستند إلى نظريات الحرب ومبادئ الفن العملاتي، بالإضافة إلى مراعاة مجموعة من العناصر أهمها. من الطبيعي جدا توقع حرب واسعة على لبنان، وأيضا ثانيا سيجري التركيز في تحديد أهداف الحرب على البعدين السياسي والدبلوماسي، وهو عكس ما حصل في حرب 2006 والحرب على غزة. ثالثا لابد أن تستند هذه القراءة على تصريحات القيادات الإسرائيلية السياسية والعسكرية وما تحدده من أهداف لهذه الحرب، وأيضا على المعلومات المتوافرة حول الأسلحة لدى كل من الطرفين اللذين يمكن أن يخوضا هذه الحرب. رابعا تشكل الدروس والعبر المستقاة من 2006 والحرب على غزة مصدرا مهما بالواقع لاستطلاع الاستراتيجية الإسرائيلية الجديدة والتي ستعتمد في الحرب المقبلة. خامسا ستقود إسرائيل هذه الحرب على حزب الله وعلى لبنان على 4 مستويات: سياسي، استراتيجي، عملاني، وتكتيكي. أما بالنسبة للاستراتيجية السورية، نعلم أن الاستراتيجية السورية منذ 48 وحتى الآن تقلبت في مرحلتين أساسيتين: استراتيجية هجومية كانت تعول فيها على تحرير الأرض والمحتل منها في فلسطين والدول العربية، وتعتمد على العمل العربي المشترك وأساسه مصر، وهذا أمر ولى بعد العام 1973 وللأسف. واستراتيجية دفاعية بدأت تنشأ بعد 73 وتكرست بعد العام 82، وتقلبت هذه الاستراتيجية بمراحل عدة. المرحلة الأولى كانت استراتيجية الصمود وعدم الاستسلام، وهذه الاستراتيجية كانت سوريا تبتغي منها فقط المحافظة على لا للتصفية ولا للاستسلام. وبهذه النقطة بالذات نجح الرئيس حافظ الأسد بعدم التوقيع الاستسلامي. وهنا أذكر أفضل مديح مدح به الرئيس الأسد عندما توفي، مشيد في شريدة السفير اختصر بالكلمة: مات ولم يوقع. هذا فقط. وبالتالي في استراتيجية الصمود نجحت، لكن الوضع لم يستقر لسوريا طيلة الفترة، إذ أنها بعد أن احتفلت بالتحرير في جنوب لبنان في العام 2002 في العام 2000 بعد دعمها للمقاومة واعتبرت نفسها شريكا في الإنجاز، فوجئت باحتلال العراق في العام 2003 وفوجئت بالتطويق، وخاضت استراتيجية ثانية هي استراتيجية كسر الطوق والانفتاح. هذه الاستراتيجية عملت بها لمدة 2 و3 سنوات، وانتصرت بها بكسر الطوق والانفتاح. أما الآن فما هي استراتيجيتها؟ استراتيجية سوريا الراهنة هي تعطيل القدرة الهجومية للعدو
بمنع الحرب حتى توفير الطاقات. وخلال هذه الفترة تلتزم عدم التنازل. The domestic roots of Turkish foreign policy today, which in my judgment and contrary to what many in the West think and would like us to think, the outward force of Turkish foreign policy of engagement with the Middle East and all the surrounding regions is less the ideology of the ruling party than it is the drive of Turkish capitalism for expansion. Turkish foreign policy today is first and foremost a mercantilist policy attempting to create conditions for economic integration. Now, and those processes, both the shift in the structural forces in the world system, Turkey's domestic dynamics, and much less so perhaps the regional ones, are really trends that have begun in the late 1990s, to which I turn. Probably one of the most important strategic moves that the Turkish Republic had made in its 87-year history was the strategic alignment with Israel that was made public in March of 1996. Turkey, as you know, voted no for the partition plan in 1947, but was the first Muslim country in March of 1949 to recognize the state of Israel, first de facto and then de jure. After that, the Turkish-Israeli relations were basically timid relations, like a young girl not allowing her boyfriend to enter the neighborhood because it would not be proper. I want to start by looking at the 2006 Israeli war on Lebanon. As has been observed by previous speakers, Israel's war on Lebanon during the summer of 2006 was done largely at the behest of Washington, which had been increasingly, that Israel has been used increasingly as a proxy to assert American hegemony in the Middle East. And while the Israeli government of Prime Minister Ehud Olmert was certainly a willing partner in the devastating attacks, there is little question that the United States played a critical role in Israel's decision to go to war, in the level of devastation inflicted upon the Lebanese people, as well as the length of the conflict. The United States had hoped that Israel would be able to cripple Hezbollah, which was becoming increasingly popular in Lebanon, having won a sizable block of seats in the recent parliamentary elections. Hezbollah's unwillingness to disarm its militia as required, and the inability of the pro-Western Lebanese government to force them to do so, led the Bush administration to push Israel to take military action in an attempt to crush the populist party, which had defied United States effort to democratize the region on American terms.